وذكر حجاج الشام خبر وفاة الشاعر عدي بن الرقاع العاملي. شاعر كبير من أهل دمشق مدح بني أمية فقدموه، لقب بشاعر أهل الشام، وروي أنه كان ينشد داليته التي مطلعها عرف الديار توهما فاعتادها من بعد ما درس البلا أبلادها. فلما وصل في إنشاده إلى هذا البيت: تزجي أغن كأن إبرة روقه قلم أصاب من الدوات مدادها، وسمعه الشعراء فاعتبروه من أبلغ الأبيات في الشعر العربي. توفي عدي في دمشق ودفن فيها.